يعني غنعدلو، غنمشيو غنهضروا معاه ان شاء الله. هو بعقله، هو ماشي شي واحد يعني يهز عليك، فهمتي؟ السلام عليكم. هو فين هو؟ كيف تينا؟ مزيان؟ الحمد لله. صحة مزيانة؟ كلشي مزيان؟ اللهم لك. اخبارك؟ عملت واحد الفيديو البارح. قلت لهم واحد السيد كينعس في هاد البلاصة هدايا، قلت لهم شحال ما دخل هاد الفيديو غيجي لك ليلك ان شاء الله. الله ان شاء الله يا ربي تجيب الله سبحانه وتعالى. ياك؟ الله يا اخي. قول لهم بارطاجيو وتعاونوا معنا. هضر معاهم تينا، هضر معاهم. لا بغاو يعاونونا الله يرحم الوالدين في العواشر. احنا خلقنا بالخارج، خلقت في بلجيكا. خلقتي في بلجيكا؟ وصيفتوني هنا شحال هادي يا اخي. ياك. وهنايا عندك شي عائلة؟ عندي لا، هنا ما ماشي يسمعوا فينا، انما مشاكل عائلية وصافي. ياك. الله يا اخي. انا قلت لهم السيد بعقله، ماشي شي واحد لا ولا شي حاجة. ماشي. سو اللي تعاون معاه، شي حاجة يلبسها، شي حاجة يتغطى بها، حنا اللي قادرين عليه كنعدلوه. الله يرحم لك الوالدين، الله يفتح عليك بيبان الخير، الله يفتحكم بيبان الخير. الله لا سنة الله ذنبي. وكنقول لهم السيد كينعس انا تحت الشتا وكرتونه فازكا، يعني قلت لهم داكشي اللي كنشوف في الصباح. الله يرحم. ما كذبت عليهم ما والو. الله يرحم. وقلت لهم بالدليل ان شاء الله شحال ما دخل هذا الفيديو هذا، والله العظيم اللي عدلته انا نوريك، غنسالي التصوير ونوريك الفيديو. الله يخليك. قلت لهم شحال ما دخل هذا الفيديو ان شاء الله غيجي لك ليلك. وهذا محتوى جديد ما عندو حتى واحد في المغرب، كنتمنى تتعاونوا مع السيد. لا ما خاسرين والو، ما كنقول لكمش يعطوني الفلوس، كنقول لكم غير بارطاجيو. راه اذا دخل الفيديو 50 دولار 500 درهم تفرحك ولا ما تفرحكش؟ الله تبارك الله وسلام. الحمد لله. كنقول له انا اذا تعاونوا دخل فيديو 50 دولار 80 دولار 100 دولار راه 1000 درهم، واذا جاتنا هاد الدرويش راه غيجبر ما يلبس ويمشي للحمام وبزاف ديال الحاجات. ما عطيوهاش من الجيب ديالكم. واذا بارطاجيتي وعملتي like و commentaire، اقسم بالله الا غتفرحني انا الاول، عاد غتفرح هاد السيد هذا. الله يا اخي الله يفرحك في الدنيا في الدار الاخرة في الجنة قدام الله سبحانه وتعالى. الله يعطيكم شي ايمان بالرسول صلى الله عليه وسلم، الله يعطيكم شي مال والتقوى، دعونوا هاد المساكن كاملين. الله يرحم الوالدين. الدنيا كاملة هاد الظرافات اخي. والله الحبيب اخي. الله يرحم الوالدين. الله يرحم لكم الوالدين، والله يفتحكم بيبان الخير، والله يستركم في هاد العواشر، والله يهديكم ما في النية ديالكم، والله يخلي لكم الوالدين ديالكم اخي. الله يرحم الوالدين. حنا ولاد الغربة عشنا في بلجيكا، لقانا واحد الافات صيفتونا للمغرب وصافي. هادي دابا في 87 en 87 صيفتونا هنا للمغرب، وقع لي شي مشاكل تماك وصافي. ايوا صيفتوني للمغرب بقيت الى عايش، بقيت مع العائلة انا ما كانش عندك الفلوس ما يعرفوكش. ايوا وسبينا مسيبين، شوفنا الوالدين شحال هادي وشي مشاكل الى عائلية كيشلعوا الميتشات وخلاونا الى بقينا الحمد لله يا رب العالمين. ايوا ساعة خدامين ساعة جالسين، كنا كنبيعو كارو شحال هادي وصبرونا وداونا régie tabac، دخلنا الحبس، دخلنا هادي على régie tabac وصافي. ايوا الدنيا وحنا في الزنقة ما راه خدامين ما راه جالسين. والله الحبيب اخي. انتم سمعتوا الاخوان، لا الوالدين لا والو، خالقين بلجيكا 18 11 69 حسن العمري، حسن مسمي حسن العمري، خالق بلجيكا. وصيفتوني هنايا وقع لي شي مشاكل تماك وصيفتوني هنايا وما بقى لي حتى شي واحد بوحدينا. انتم سمعتوا اللي كاين الاخوان، نتوما والكرم ديالكم. وفي هذا الفيديو غيبان المعدن ديال المغاربة من طنجه تنقويره ان شاء الله. الله ينزل عليكم الرحمة ديال الوالدين ديالكم، والله يفتحكم بيبان الخير. والله غير شي حاجة ما نتخدموا الجسم ديالنا نخدموا.